السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة فاطمة الوجدية. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في افضل الاحوال. حبايبي ما تنساوليش لايك وبارطاج واشتراك فضلا منكم وليس امرا باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. غنخليكم مع مستجدات ديال بنت الفنانة نجاة عتابو، وشنو دارت في المحكمة، واش طلقات ولا لا. انا نخليكم على فيديو تسمعوا كل شيء. السلام عليكم. كيف ما تكلمت معكم في الخرجه الاولى اللي هضرت فيها على الموضوع وعلى هذه المحنه اللي وقعت ليا، وقلت لكم انني نهار الاثنين غادي ندفع الطلاق. فعلا انا نهار الاثنين دفعت الطلاق ديالي، واليوم بغيت نقول لكم انني انسانه مطلقه. سنيت الطلاق ديالي، وهذا الخبر كنعطيه لكم احتراما للسند ديالكم والوقفه اللي وقفتوا معايا فيها، اللي ما عمري ما غنساها في حياتي. فريمون ميرسي بوكو بور فوتر سوتيان كي ما بروفونديمون توشي بروفونديمون ايمو. كنشكركم بزاف. وبغيت نشكر المحاميه ديالي الاستاذه رشيده احفظ، المحاميه فاطمه ساره، على الوقفه ديالهم معايا وعلى السند ديالهم. وشكرا لكم نتوما اللي امنتوا بالصدق ديالي ومامنين بتربيتي ومامنين بمبادئي. واليوم انا طلقت لان تو سامبلومون كرامتي ومبادئي ما كيسمحوش ليا انني نطول في الموضوع. فشكرا لكم بزاف على السند. وماما بغيت نقول لك شكرا بزاف حبيبه على الوقفه ديالك معايا وعلى كل شيء. انتي ام عظيمه جدا، وانا فخوره بيك، وانا عندي واحد الحظ كبير انك انت الام ديالي. شكرا بزاف على هاد الوقفه ديالك وعلى انك هزيتيني وكاع القوه ديالك عطيها ليا. وهاد القوه اللي باش كتشوفوني هضرت في المره الاولى ولا هاد المره هادي واخداها من عند الام ديالي. فالحمد لله، الخير فيما اختاره الله. شكرا ماما، وشكرا وديع خويا. وديع كان اخ وكان اب في هاد المحنه هادي. وديع كان الاب ديالي والاخ ديالي في هاد المحنه هادي. شكرا بزاف وديع، جتيم بوكو مون فخير. اي ميرسي تو الموند على السند وعلى كل شيء درتوه معايا. بقى الان كتوصل بالالاف ديال لي ميساج ولي زابيل وهادشي هذا كيفرح بزاف، لان انا ماشي بوحدي اللي وقع لي هذا المشكل هذا. بزاف ديال البنات في الخفاء وقع لهم بيغ كو سا. دونك فو ريلاتيفيزي دون لا في. اي انا كنحمد الله وكنشكره لان ربي فريمون كيبغيني، ما بغانيش نعيش ولو نهار واحد مورا عرسي في شي حاجه اللي ما فيهاش صدق. دونك الحمد لله، الخير فيما اختاره الله، وان شاء الله لعلها تكون اخر الاحزان باذن الله يا ربي. هاد المحنه هادي خلاتني نعرف العدو من الصديق، وخلاتني نعرف وخلاتني نهز واحد الغربال كبير ونغربل به كاع الناس اللي كانوا في حياتي. ف كنقول لكم ميرسي بوكو. اما بالنسبه لعقد الزواج اللي حطيت، انا ما عمري ما كنت غادي نحط شي حاجه كتخص حياتي الخاصه ولا نهضر على حياتي الخاصه. لو ما النهار الاول الموضوع ما خداش واحد المجرى اللي هو بوبليك. فهادشي اللي عطا الله، لانني صراحه الله لست مضطره ان ابرر لاي واحد كاين في هذه الكره الارضيه، ولا انني نعاود لهم التفاصيل ديال المشكل ولا القصه ديال شنو فيها ولا. فمع الاسف الموضوع خدا واحد المجرى اخر ورجع الموضوع عام. مي الخير فيما اختاره الله. المهم بغيت نقول لكم عاوتاني حاجه اخرى، هو ان اي واحد غادي يعاود يجبد الام ديالي ويجبدني في شي منبر اعلامي او في شي منصه من منصات مواقع التواصل الاجتماعي، بغيت نقول لكم انني غادي نتابعكم قضائيا وغنتبع المسطره القانونيه حتى الاخر بدون تنازل، سواء في المغرب سواء خارج المغرب. وانا قاده بهضرتي. داكوغ، حنا اوني دي فام فورت. جو سوي با لا بروميير ولا لا ديرنيير اللي غادي تطلق في هذا العالم هذا كامل. سي دي شوز كي اريف. انا جو سوي تري كونطونط، فرحانه لانني خرجت باقل الاضرار. والحمد لله، الحمد لله على كل حال. لي فيه سواي فورت، البنات كونوا قويات.
هزوا راسكم، رفعوا راسكم للفوق، لأن فريمون ما أنا الموضوع وما فيه أنني تزوجت في الحلال وطلقت في الحلال فقط. صافي، هادشي اللي عطا الله، هادشي اللي كتب علينا، سي كوم سا. جو ريست فورت، جو ريست بوزيتيف، بقى قدامي واحد الحياة زوينة بزاف، وانا متأكدة ان ربي غادي يعوضني. و فوالا، شكرا لكم بزاف. بغيت نقول لكم انني انا اليوم جي با تورني لا باج مي جي فيرمي لو ليفر، دونك الموضوع سالا هنا. ف هادشي اللي كاين. تهلاو في راسكم، والحمد لله ان حنا في بلاد ديال القانون، حنا في بلاد القانون. الله ينصر سيدنا وعاش الملك. وكما سمعتوا سامية طلقات رسميا، والله يعوضها خير يا ربي. وصراحة بقات فيا، والله يهدي ما خلق الانسان مجوج وجاي كيضحك على بنات الناس. الا كان صراحة هادشي اللي قالت هي وبصح ما سايقه الخبار، راه الله يحسنها العوان والله يعوضها خير مرة أخرى. وكنستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. نتلاقاو في فيديو آخر إن شاء الله.